السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم، فيديو جديد وقصة جديده. هاد القصة بزاف راسكم غادي يحبس. بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. انا اسمي فاطمه. فاش بدات قصتي كانت عندي 17 عام، كنت كنقرا في البكالوريا. كنت غير انا وخويا كبر مني، سهل عليه الله مشى لالمانيا واستقر تما وتزوج، وبقيت غير انا مع والديا. عائلة متوسطه، الاب تاجر والام ربة بيت، بحال معظم العائلات المغربيه، عايشين باللي قسم الله، الحمد لله. واحد النهار وانا خارجه من ال lycée وقف عليا واحد بالطوموبيل، قال لي بغيت نهضر معاك. قلت ليه، وقفت، قلت ليه مرحبا. ديك الساعة كانت المراهقه، وباش يوقف عليك شي واحد بحديدة واعرة راه زعما درتي شي انجاز. كنا كنتباهاو ديك الساعة بالمصاحبه، فلانه صاحبها لاباس عليه، فلانه صاحبها كيقرا في الاقسام التحضيريه، ويلي شفتو فلانه مصاحبه مع فلان، ويلي على شوها ما يخلص عليها حتى قهوه. وانا كنت خفيفه، ما كاين اللي يقول لي لا شنو درتي ولا شنو فعلتي. الاخ ما كاينش، الاب كيقيل في الحانوت والام في الدار، والعائلة كل واحد دايها في شغلو. يلا في العشية اللي كتزيرني ماما، خصني 6 نكون في الدار. ما علينا، نكملوا فين خليناها. كيف ما قلت لكم، قلت ليه مرحبا. قال لي في الصراحة عجبتيني، ما كرهتش تعطيني نمرتك باش نتعرفوا اكثر. عطيتها له مشى، وانا رجعت فرحانة كنتباهى قدام البنات، زعما راني واعرة، طيحتو beau gosse ولاباس عليه. مشيت للدار لقيتو صيفط ليا في الواتساب السلام. المهم رديت عليه. المهم بقينا هكذاك مني منك، تعارفنا وتصاحبنا، وحتى لهنا كلشي غادي هو هذاك. انا كنت ناوية غير شي فترة ونتفارقوا، كنت دايرة هتفليه باش ما نكذبش عليكم، عقل الصغر وصافي. بقى كيجي عندي، كنمشي معاه في الاوقات اللي ما كنكونش قارية، بعض المرات كنسلت كاع، مرة نمشيو للقهوة، مرة نمشيو جنب البحر، كل مرة وشنو. مع المدة بدا السيد كيتبدل عليا، ولا مزيرني بزاف. اش هاد اللبس، اش هاد الحاله، حيدي العكر، جمعي الشعر، شكون هذاك مع من كنتي كتهضري، مع من كنتي واقفة، شكون هذاك اللي ضحك معاك، كون ما كنتي كتعرفيه ما يضحكش معاك، شنو بينك وبينه. والنهار اللي ما كنتلاقاوش كيخنقني بالتعياط في التليفون، كيدير appel vidéo ويقول لي دوري دوري بجنابك، وريني فين جالسة ومع من. وبعض المرات كنكون مع البنات ما كيبقاوش يبانوا، كيبقى ياكد عليا نوريهم له. فاش ما كنبغيش كنقول له ما بغاوش، كيبدا يسب هضور خايبين وكينعتني بشي اوصاف راكم عرفتوهم، وكيقول لي جالسة مع الشمايت وكتقولي لي صحاباتي. وشحال من مرة فاش كيوقع هذا ال plan ما كنحس حتى كيوقف عليا، وهذا الشيء كان خانقني. كنقول له انا ما بقيتش بغيتك، نتفارقوا حسن. كيقول لي حتى نبغي انا، ويقولها لي راسي عاد نتفارقوا ونزيدك، والله ما تفرقني عليك غير الموت. صحاباتي كانوا كيبيعوني العجل، فاش كنت كنعاود لهم هادشي كانوا كيقولوا لي واو سعداتك، كيغير عليك وراجل وكذا وكذا وكذا. كنت كنقول يمكن، ولكن الامور غتولي كفس. منين بدا كيحط عليا يديه، بدات بالتصرفيقه. النهار الاول مشيت نتلاقى به ودرت غير شوية د ال gloss، مع ركبت حداه مرمقها معايا حتى شفت النجوم. نزلت ديك الساعة النيت ورجعت لدارنا، ما زدتش معاه، بلوكيتو ورجعت كندوز من طريق اخرى، كنمشي بالزربه ونرجع بالزربه باش ما نتلاقاش معاه. دازت واحد السيمانة خارجه مع الربعه، كنلقاه واقف في الباب كيفلي وسط البنات، كيقلب كيقلب كيدوزهم وحده بوحده قدام الباب. ما يمكنش ندوز بلا ما يشوفني. انا قلت يمكن غيطلب مني السماحة، جرني وسط البنات واحد الجرة، مهم، داكشي بالعنف، وداني دفعني وسط الطوموبيل حتى تقصحت في يدي، وكسيره كيغوت ويسب. بلوكيتي لي باش تلقاي راحتك مع الشمايت باش ديري ما بغيتي. قال لي انت عاهره وغتبقاي طول حياتك عاهره، شنو غنتسنى منك وانت غير وقفت عليك، تحليتي ليا وعطيتي لي مرتك، ما خليتينيش ندير مجهود والرغبة هي المدلوله. ولكن انا اليوم غنربيك. غير سمعت البنات هاد الهضرة ما نكذبش عليكم فشلوا عليا رجلي وقلبي بقى كيضرب بواحد الطريقة، كنقول دابا الناس غيخرج من بلاصتو. داني لواحد الخلا، لا طيره يا طير لا سيره يا سير، وجبد الصمته وبقى كيضرب وانا كنغوت ربي اللي خلقني. صافي لحمي كنحس به كيتحيد في ديك الصمته حتى عيا، حتى الصمته ومشحال شحال الكارو. قلت انا صافي راه ساهله، لكن غير ما داك الكارو رجع عندي البنية والتصرفيق، وشد ليا واحد الصبع في يدي اليسريه قلبو حتى الطرطق. صافي حسيت به تهرس وانا بقاو غير الدموع كيهبطوا، صوتي بح بالغوات، ما بقاتش عندي الطاقة باش نغوت. هزني رجعني للطوموبيل، داني الحومه ديالنا، الراس الحومه ماشي قدام الدار، داني غير راس الحومه ولاحني. قال لي غتمشي ديبلوكيني دابا ونصيفط لك تجاوبيني. صافي عرفت راسي طحت مع حمق، خفلت رجلي جابتها ليا امي متو كندير نفكها مع دارنا، فاش غادي يشوفوني شنو غنقول ليهم. مشيت لدارنا غا مع الحيط الحيط، الحمد لله كانت الشتا والجو بارد، كانوا الناس قلال على برا، ما داو ما جابو. درت القب وزدت دقيت، حلات عليا ماما، غير طلعت فيها وجهي وهي تغوت وتضرب في خادها، كتضرب وكتنتف في راسها، كيسحب ليها اغتصبوني. ولكن الحمد لله النيت اللي ما قالش ليه راسو يغتصبني. قلت ليها ها ما وقع، لكن ما قلت ليهاش راني مصاحبه معاه وكنهضر معاه. قلت ليها غير ما بغيتش نعطيه نمرتي وتعدى عليا. عيطات لبابا قالتها له، جا كيجري داني للسبيطار، داروا لي الجبيرة لصبعي لقاوه مهرس، وخرجوا لي شي دواء لضرابي وصوروني ودرت شهادة طبية فيها شهر. عاد مشينا للكوميساريه. انا كنت كنقول لبابا راني ما كنعرفوش، غير يلاه نمشيو بحالنا باش ما يشدش فيا حسيفه، وانا راني غير خايفة اللي يعرفني بابا كنت مصاحبه معاه ولا شي حاجة. البوليس تا هما كذبت عليهم، ومن زهري طحنا في واحد البوليسي اللي ما اهتمش بزاف بالتفاصيل، سولني غير على داكشي اللي وقع، وسولني الا كنعرفو ولا كنعرف سميتو، نكرت كلشي. سنيت على المحضر، درنا الشكاية وخرجنا. كنقول يا ربي ما يعرفوش، يا ربي ما يلقاوش، لانه بابا يقتلني الا عرفني كنت مصاحبه معاه. مشيت لدارنا، عطا بابا الشهادة الطبية المؤسسة فين كنت كنقرا على ال lycée، على حسب الامتحانات وعلى حسب القراية، وجلست في الدار. ما نكذبش عليكم، هادشي اللي داز عليا ماشي ساهل، تازمت بزاف هاد الشهر، ما عتبتش باب الدار، صافي ركبني الخوف، وليت كنحلم به كيقتلني في اي بلاصة في الدار كنتخيلو، صافي وليت مخلوعه ديال بصح. الا كان سكت وهضرات ماما على غفلة كنتخلع لدرجة فمي كيولي بيض وكنصفر حتى كنخلعهم. شحال من مرة كنبقى نغوت بالليل حتى كتجي ماما تنعس معايا وتطلق لي القران اللي ما بقاش كيفارقني لا هو لا الصلاة اللي كنت سامحه فيها. دازت شهر وشهرين و3 شهور وما رجعتش نقرا، ما قديتش. شحال من مرة كنحاول وماما كتبغي تمشي معايا، غير كنزيد شي خطوات لبرا برا الدار كنرجع كنجري، ما قدرتش. المؤسسة كيصيفطوا البراوات على حساب الغياب، حيت غيبت بزاف بلا مبرر. يلا الشهر الاول اللي كان عليه مبرر كان شهادة طبية، مشى بابا شرح لهم الوضع، والو، قالوا له بلا شهادة طبية ما نقدروا نديروا حتى شي حاجه. صافي سمحت في الباك داك العام. صحاباتي كانوا مرة مرة كيجيو عندي كيونسوني، بقيت هكذا حتى الصيف. واحد النهار جات صاحبتي عندي قالت لي راه فلان تشد في الحبس. قلبي بقى كيضرب، كنت غنسخف. قلت ليها علاش؟ قالت لي غير الضرب والجرح، ضرب هو شي واحد وضربوه موس ليدو، دار له اعاقه مستديمه ولا عاهة مستديمه، ما عرفتش كيفاش كيقولوا لها. المهم انا ما حسيتش براسي حتى لقيت راسي ناعسه في بيتي وما كيفيقوني، غير سمعت الموس صافي تخيلته شادني كيذبحني. انا عندي فوبيا كبيرة من الماس، ما كنقدرش، لحمي كيتشوك. صافي زادت كملات عليا اللي بقى، عاود تمرضت وعاود نفس الشيء عاود ثاني، حتى كنت غادي نحماق. داز عام وانا باقا بلاصتي، عندي دابا 19 عام، قربت نكمل 20 وباقا في الدار. الزنقة ما كنشوفهاش، واخا عرفت حكموا عليه مده طويلة، ولكن كنتخيل كاع الرجال غيكونوا بحالو. جا خويا عيا فيا نسافر معاه وما خلا ما دار، ما قدرتش. انا رافضه نمشي للطبيب، عند طبيب نفسي، لحقاش انا ماشي حمقى. ودابا كيفكروا يديروا لي الوراق نمشي عند خويا لالمانيا، وانا مترده. حتى من الزواج رافضه نهائيا. شحال من واحد كيجي يخطبني ولكن انا رافضه الزواج نهائيا، محيداه من بالي. صافي كنقول غادي نمشي غيتسد عليا الباب انا وشي واحد غادي يدير فيا ما بغا ولا غيقتلني ولا، المهم داكشي اللي كيتصور ليا في بالي. انا ما نكذبش عليكم، عييت من هذه الحاله، كنحاول نخرج لكن ما كنقدرش، غير كنوصل للباب كنبدا نترعد. وهذه هي قصتي. ما تنساوش تخليو نصائحكم لهاد البنت وتحفزوها وتشجعوها وتنصحوها كذلك، راها غتقرا تعاليقكم. والى قصة اخرى، بسلامه.